لنا، انا بقعتي ماهيش لنا. حيت يا قعد الصحاب كيفاش باش نخرج، خرجوا معوني كل استعملته déjà. حيت لحظة، فما عركة. انا الزوجة المستقبلية خليهاش تتعب في الكوجينة. لا، الحق بقعتك مش راضي يخرج. ميرسي اربوك. الناس راها صايمة. شريتني نعمل عبد وخي، ريتني نرقص على 1:30، على 2، على 1 بركة. شبيك عايش خويا؟ طيب طاجين ملصوقة طلع منظره كل ملاوي. واخرج لا تصير يا يزينا يسري عاد يزينا طاوية. كريت ال résultat بعينيك، ريت ال résultat بعينيك يسري. donc علاش تضحكيش؟ خير من الضحك وخايتي. نحل تليفون، الو، تجيك الماكلة حاضرة. شخص bon هي ديليفري. حاجة الحلوة فيك ديما تضحك، خير من الضحك بالله. كيفاش نحل live باش نندبهم ولا نبكي؟ عاد نقعد وحدي ونندبهم. علاش نجيب في ال énergie الخايبة للعباد؟ déjà انا ريتو ما نحل live، والله ما نحل live كان كي يبدا ال mood نتاعي باهي، sinon نبدا مانيش ça va وتاعبه من الخدمة والكل، ما نحلش live. يسري مع نفسك. عندي صاحبتي، وحده صاحبتي الله يذكرها بالخير، علمتني كلمة مش عاديه: مع نفسك. positive vibes، exactly يا هارون. هو مانيش ديما positive راهو كل عباد كل، يعني نعيش في حياة عادية كل عباد كل. انا نحاول اني نكون ديما positive يعني. يا الاسمر، الاسمر وخيش تحب نجاوبك؟ نعملوا عرس في ال live، ندخلك guest، نعملوا عرس. اللهم اني صائم. نور نور، ما تجاوبوش نور. okay، مانيش نجاوب، c'est bon، فهمت مع روحي اللي انا مش نجاوبك. على خير كان نعرفهاش. ريت علمتني كلمة معبرة جدا. كيفاه زعما طابت توا؟ اوه، عرفتوها، ال surface نتاعها هكا نتاع ASMR. تخ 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 تخ. شكرا احساس. ما جاوش، مش موجود، مش exactly، مش موجود. يا رانا صايمين باللي. خلينا نشوف juste، انا كيكا عندي curiosité، العباد اللي يسبوني نحب نشوف وجوههم. سفيان وخيا سفيان، ما فهمتش منين باش نبدا نسب.